السلام عليكم مشاهدينا الكرام، بخير لاباس مزيان، احوال طيبه، كلشي بخير هانيا. نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. اليوم جديد في ليدل، بغيت نوريكم الجديد اللي كاينه في ليدل ان شاء الله. نوريكم حاجة بحاجه، شاهدوا معنا الفيديو، شكرا بزاف. المهم كاينه هاد ال produit هذا داير فيه واحد l'offre، هذا كان كيساوي 2 الاورو و9 سنتيم، داير له اورو و75 سنتيم. هاد ال produit داير فيه offerte. هاد ال produit هادي ديال التنظيف، كينظف لك ال fauteuil، كينظف الصبابط، كينظف اي حاجة ديال pièce. هاد ال produit هذا هو مزيان، داير فيه offerte، داير اورو و75 سنتيم، فيه التخفيضات، offerte في ليدل. ليدل دايرة التخفيضات. مرحبا. هنا كاين الجديد، جابوا السكر، كيلو ديال السكر ها هو كاين الجديد في السكر. ها هما جابوا واحد النوع ديال السكر، ها هو السكر، شوفوا معايا، كاينه الجديد في السكر، ها هو واحد 2 كيلو ديال السكر، ها هو كاينه الجديد في ليدل، 2 كيلو ديال السكر ها هما حاطين هنايا في ليدل. مرحبا مشاهدينا الكرام، كاينه الجديد في ليدل. نشوفوا ديك الساعة نشوفكم الثمن ديال السكر هذاك اللي حطوه، من بعد نرجع ليه. كاينه هاد، شوفوا معنا، كاينه هادو دايرين 85 سنتيم، دايرين فيه offerte. هاد الزيف هذا اللي كتمسح الدجاج داير 85 سنتيم، 85 سنتيم. هاد الزيف اللي كيمسحوا به الدجاج داير 85 سنتيم، داير فيه offerte. هاد الزيف اللي كيمسح الدجاج هو فيه في التخفيضات. هاد الزيف اللي كيمسح الدجاج داير فيه offerte، داير 85 سنتيم، 85 سنتيم في الزيف اللي كيمسح الدجاج. ها هي هذه حتى هي فيها تخفيضات، دايرة اورو و49 سنتيم، كانت كدير 3 الاورو 80 سنتيم، هما دايرين فيها offerte. هذه فيها التخفيضات، دايرين عاملين offerte فيها هذه. كذلك هذا تا هو ديال المواعن، كنغسلو به المواعن، زوين، داير اورو و99 سنتيم، تا هو فيه التخفيضات. هادشي الجديد كاينه في ليدل. المهم كاين الجديد، الحاجة اللي جديدة انا غنوريها لكم ان شاء الله، تبعوا معايا الفيديو. شوفوا عندنا هاد هادشي، لا ماسكاريات، بلاش هاد الماسكاريات. المهم شي حاجة جديدة غادا نوريها لكم اللي جابوا الجديد. كاين هاد produit، هادشي هذا داير 2 اورو و99 سنتيم. ها هي كاينه هادي دايرة 2 اورو و99 سنتيم، فيها offerte، هذه فيها التخفيضات. شوفوا الحاجة اخرى، هادشي ديال الماكياج والريحه، شوفوا شي حاجة جديده. مرحبا. هاد ال produit داير 2 اورو، 2 اورو و9، داير 2 اورو و9 السنتيم، 2 اورو و9 السنتيم. هاد ال produit هذا دايرين فيه offerte، يعني هاد ال marque هادي سيني، هاد الكريم فينتا دايرة 99 سنتيم، 99 سنتيم، حتى هي فيها التخفيضات، هادي عاملين فيها offerte، حتى هادي دايرين فيها التخفيضات. المهم حاجة اللي جديدة اللي دخلوا جديد هنا، نشوف لكم، شوفوا الجديد ومعنا هادي، هذا دال prise، هذا حتى هو في عاملين فيه offerte ديال تلصقي، هذا جديد، هذا داير 2 اورو و39 سنتيم. شوفوا معنا، داير 2 اورو و39 سنتيم. ها شوفوا معنا، هو داير 2 اورو و39 سنتيم. ها هو شي حاجة جديدة دخلتها ليدل، ها هو هذا داير 2 اورو و39 سنتيم. شوفوا معنا الجديد، هاد ال paquet ديال بانيل هادي كتعمل 6 الاورو و59 سنتيم، هادي تعمل 6 الاورو و59 سنتيم. هادي شي حاجة جديده. ها هي هادي عاملين هي فيها oferta 3 الاورو. المهم هادي دايرة 3 الاورو، هادي 3 الاورو و9 سنتيم، 3 الاورو و9 سنتيم. كاين هاد الشكل هذا وكاين هاد الشكل هذا، دايرة 3 الاورو و9 سنتيم. شوفوا معنا شي حاجة جديدة وريكم، مازال عاملين oferta في Always. Always هادي دايرة 2 اورو و25 سنتيم. هاد Always هادي 2 اورو و25 سنتيم. هادي كتعمل 99 سنتيم، حتى هي دايرين فيها oferta العيالات. Always مازال فيها oferta، هاي مازال Always فيها التخفيضات، مازال Always فيها التخفيضات. هذه ما هي فيها oferta، دايرين فيها اورو و89 سنتيم، اورو و89 سنتيم، مازال فيها oferta. هاد اللوح هذا هو فيه التخفيضات، 2 اورو و41 سنتيم. هاد النوع ديال Always، Always سمحوا لي، دايرة اورو و88 سنتيم. ديال 2 اورو ما بقاش، في الصحة والراحه، هي بلاصه. سمحوا لي المشاهدين ديالي الكرام، هذه دايرة اورو 9 اورو و88 سنتيم. هاد ال produit داير 99 سنتيم، هاد ال produit داير 99 سنتيم. مازال فيه التخفيضات في Always هو produit ديالو. هانتي مازال عندنا هنايا هاد ال produit هذا، ها هو زوين، هذا عاملين فيه oferta، داير 69 سنتيم. هاد الكريمة دايرة 69 سنتيم، كريمة عاملين فيها oferta. ها انتم هادشي اللي بقى، مرحبا، دايرة 69 سنتي، 69 سنتي. ها انتم العيالات، الجديد في Lidl دايرة 69 سنتي، فيها oferta 69 سنتيم. شوف، 69 سنتيم فيها التخفيضات. هادي عاملين فيها التخفيضات، هادي دايرة اورو و49 سنتيم، حتى هي فيها oferta، 9 اورو 49 سنتيم. هادشي فيه التخفيضات في Lidl، مرحبا. عاملين لك هادي، شوفوا معايا، هادي عاملينها، شوفوا معايا، هذه كريمة دايرة 5 الاورو 99، حتى هي فيها oferta، 5 الاورو و99 سنتيم، 5 الاورو و99 سنتيم، 5 الاورو و99 سنتيم. اللي كيدي هادي دايرة 5 الاورو و99 سنتيم. الجديد، الجديد في Lidl، شي حاجة اللي فيها oferta، هما عاملين لك نيفيا دايرة 3 الاورو و59 سنتيم. نيفيا عامله 3 الاورو و59 سنتيم، حتى هي فيها oferta. هذا داير 3 الاورو و59 سنتيم، حتى هو فيه التخفيضات. عندك هذا، هاد bain douche ديال العسل، ديال النحل، ديال السمن، ديال الزبده، سمحوا لي كنضحك معكم شويه، داير 89 سنتيم. هذا كيعمل 89 سنتيم، عاملين فيه oferta، ها هو مازال oferta. نشوفوا هاد الكريمه، هاد الكريمة هادي، هانتوما الكريمة دايرة اورو و35 سنتيم، فيها التخفيضات، فيها oferta، اورو و35 سنتيم، داير لها اورو و35 سنتيم، فيها oferta، فيها التخفيضات العيالات، دايرة اورو و35 سنتيم، اورو و35 سنتيم، دايرين فيها oferta. شي حاجة الجديد نوريها للمشاهدين ديالي الكرام، هادشي الروايح وداك الشيء، مرحبا. شي حاجة جديدة ندخلوها، ما كاين والو. المهم الحاجة اللي جديدة اللي فيها oferta انا كنوريها لكم، مرحبا العيالات. كاينه شي حاجة جديد غادا نوريه لكم ان شاء الله، تبعوا معايا الفيديو. شوفوا معايا اللي كان جديد. انا غنمشيو لهنايا، عندك هاد البسكويت ديال الدراري داير 5 9، هذا داير 89 سنتيم، 89 سنتيم، داير فيه التخفيضات، 89 سنتيم، داير 89 سنتيم، راه فيه oferta. هاد les biscuits ديال الدراري الصغار، مرحبا. شي حاجة جديد في Lidl، هادي داير فيها oferta، هادي. هذه كان دايرة 5 الاورو، دايرة 4 الاورو، 3 الاورو و20 و40 سنتيم، 3 الاورو و40 سنتيم. هذه دايرة الشوكولات، الكاطو، فيه الكوك، فيه كلشي. دايره 3 الاورو و40 سنتيم. فيها التخفيضات، فيها oferta وفيها التخفيضات. الناس كيسولوني على الحشرات. المهم كاين شي حوايج فيهم الحشرات، بلا ما نوريهم، خليهم، ما كنبغيش نشوفهم. من احسن بلا ما نوريهم لكم باش ما ديروا لا ولا تقلقوا ولا شي حاجه. المهم كاينه شي حاجة جديده، كاين تخفيضات. كاين هذا الكاطو، هذا هو، هذا داير 99 سنتيم. شوفوا معي، هذا داير 99 سنتيم، هذا مزيان. هذا تا هو جديد، داير 99 سنتيم، 99 سنتيم. هذا اللي بغى النوع، هذا هو ديال الشوكولات، 75 سنتيم، 75 سنتيم ديال الشوكولات. هذا الشوكولات كريمة داير 72 سنتيم، 72 سنتيم. شي واحد اللي بغى الجديد موجود، موجود. نشوفوا شي حاجة جديدة كاينه في Lidl. سمحوا لنا كنزربوا شويه. المهم شي حاجة الجديد غادا نوريه المشاهدين الكرام، شي حاجة دخلوها غادا نوريكم. هنا ما كايناش التخفيضات، نشوفوا كاين هنا التخفيضات. مرحبا. هذه باكية ديال الماء، هذه الماء دايرة 2 اورو و70 سنتيم. هذه باكية ديال الماء دايرة 2 اورو و70 سنتيم. باكية ديال الماء دايرة 2 اورو و70 سنتيم. ها هو الزيت مازال فيه التخفيضات. ها هو 5 لتر ديال الزيت دايرة 9 الاورو و89 سنتيم، 9 الاورو و89 سنتيم. الزيت مازال فيه oferta العيالات. ها نتوما التخفيضات بقى في الزيت. ها الزيت هذا اوريخو، اوريخو كيعمل 3 الاورو و99 سنتيم لتر، 3 الاورو و99 سنتيم. فيه oferta، فيه التخفيضات. هاد الزيت بلديه دايرة 3 الاورو و99 سنتيم. هذا فيه oferta، وهذا مازال فيه هو التخفيضات، 3 الاورو سمحوا لي، 23 اورو و59 سنتيم. مازال الزيت فيه oferta. هذاك داير له 2 اورو يطرو، داير 2 اورو و15 سنتيم. مازال الزيت فيه التخفيضات. والطحين مازال هو فيه oferta. ها الطحين هذا ديال هاد الطحين هذا داير 85 سنتيم، حتى هو فيه التخفيضات. وريتكم هذيك النهاريات الطحين ديال الحمص. شوفوا واش باقي هنا ولا ما. ها شوفوا معنا باقي الجديد. شوفوا معنا باقي oferta. الحليب مازال فيه oferta، 89 سنتيم، مازال التخفيضات. شي حاجة جديدة غادي نوريها المشاهدين الكرام. كنوريكم الجديد اللي كاينه في Lidl. غادي نكمل لهم فيديو، غنبدا بيها هي الاولى، نكمل لهم. Obrim la caixa 3. شوفوا معنا، شوفوا معنا الشي بلاش. ها جديد في الحوايج، ها الحوايج هما موجودة السلعة. نعم. والله ها هو الجديد، ها هما العيالات، ها هما جابوا لكم الجديد هنايا. شوفوا معايا هنا الجديد، ها نيفيا، ها الكريمات، ها هما داير كلشي داير فيه هنا التخفيضات. شوفوا هاد الشيء هذا، هادو شوفوا معنا هاد الكريمات هادو، هادي دايرة، هذه كتدي وحده ب5 الاورو و90 سنتيم، والثانية كتديها ب7 الاورو و77 سنتيم. هادو داير لك كتدي وحده، كتدي الاخرى بقل من الثمن. هادشي oferta، هادشي تخفيضات. هادشي داير لك oferta في هادي، كتدي وحده ب5 الاورو و50، والثانية ب1 اورو و85 سنتيم. وحده كتديها ب5 الاورو و50، والثانية ب1 اورو و65 سنتيم. فهاد ال produit ات هادو داير فيه التخفيضات، حتى هادو داير فيه التخفيضات. نيفيا هادو كتديهم ثاني بواحد الثمن بسيط. هادي كتديها ب4 الاورو و40، والثانية ب2 الاورو و20. المهم هادشي هذا راهم ناقصين فيه، كتخلصي النص وتدي الثانية بواحد الثمن نص ديالها. بحال دابا هذيك تديها ب5 الاورو و75، والثانية كتديها ب2 الاورو و88 سنتيم. ها نتوما ال produit ات راهم ناقصين، هادشي هذا كامل ناقصين فيه. حتى هادشي هذا تا هو داير فيه oferta. هادشي ديال سميتو ها هو تا هما فيه التخفيضات، داير 3 الاورو 15 سنتيم، والثانية كتديها ب1 اورو و5 و58 سنتيم. المهم هنا كينتهي الفيديو ديالي. partager، ديروا like، دعمونا القناه. شكرا بزاف، ديما جديد ان شاء الله. يلا بسلام عليكم ونهاركم مبروك مسعود، وتبعوا معنا الفيديو وشكرا بزاف.